سلام حبوباتي، وش راكم؟ وش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا بخير والحمد لله. غبت عليكم الايامات اللي فاتت لخاطر كان عندي فرح تاع العائلة قريب، عقبت العرس، عقبناها على الكيف، فرحنا وزهينا، فات عرس ما شاء الله. جيتكم من هنايا كما تشوفوا بالروتين اللي تعودت عليه وعودتكم عليه. هنا جيتكم درت للغداء تليتلي كما تشوفوا هنايا، بلا ما نزيد نشرح لكم الوصفة ولا المقادير. هنا حبيت برك نوه واحدة اللي كتبت لي ال commentaire، قالت لي وجدي المقادير واختصري باه تختصري في المونتاج. انا راح نقول لك حبيبتي، انا محتوايا ماشي غير طبخ، انايا محتوايا روتينات. انا كي نعت مانيش قاعد نعت لك الوصفة بالتدقيق لازم تتقيدي بيها، ولا انا نعت لك حياتي اليومية، واش درت للغدا، يكون عندي فرح واش كيما نقولوا واش خيط، واش لبست، فيديو مشتريات. انايا محتوايا راهو متنوع، مانيش متقيده بحاجة واحدة. كاينين اللي عندهم محتوى معين، محتوى متخصص فقط في المكياج او الطبخ او ما شابه. انا تاعي راهو محتوايا راهو متعدد، روتينات مختلفة. كما تشوفوا هنايا التليتلي تاعي بعد ما طاب. هنا جيتكم بالفيديو هذا خفيف كما نقولوا، راح نعتلكم نشارك معاكم بعض من حوايجي اللي لبستهم في العرس. فها رحت القندوره اللي رحت فيها، حوايج بناتي تانا اللي لبسوهم. هنا ما شاركتش معاكم كلش، ما قدرتش نصور. هنا كما تشوفوا في الفيديو انا هنايا انا اللي نمشط لبناتي ما يروحوش. انا مالفه ما تركزوش مع هذاك كما نقولوا الروي اللي من لاورا. كما تعرفوا اي دار كي يعود عندها عرس، surtout كي تعود عندها البنات، راهو يكتر الروي، on dirait العرس عندك قايم عندك في الدار. كما قلت لكم هنا قاعدة نمشط لهم في شعرهم، درت لهم البابيليز، درت لهم شعرهم ondulé. هنايا كما تشوفوا هنايا بعد هنايا نعت لكم les robes اللي كريت لهم les robes للعرس. هنا كما قلت لكم كان فرح قريب تاع الدار، عليها كريت لهم les robes ودرت لهم تانا بقبل كراكوات. هو كراكو بصح ب la robe ماهوش بالسروال دزيري. درت la veste تاع فدة مطروزه وعمرتها انايا، و les robes درك تشوفوهم les robes في ال rose ملاح بزاف حتى هما. ما كثرت لهمش هنايا القش، les robes لبسوهم ومن بعد بدلوا بال la veste هذيك اللي قلت لكم درتها لهم طرز بالبلايز برك. هاي كما تشوفوا معايا هنا صورتها لكم، اللي تحب تهز الموديل ولا كما نقولوا النقلة اللي تحب ديرها لبنتها. في لبستهم بزاف ملاح، يتلبسوا في الركبة البلايز les robes مع les vestes تاعهم و la ceinture هذيك تجي كما نقولوا في القصة، ملاح بزاف. انايا هنايا نشتي كيما نقولوا ندير لبناتي كيما هكا، نخيط لهم ويقعدوا لهم souvenir كي يكبروا يشوفوا في الصغر كيما نقولوا واش كانوا يلبسوا، واش كنت نخيط لهم انا. الحوايج هذوما اللي نخيطهم لبناتي نشتي نستحفظ بيهم نخبيهم، ما نكذبش عليكم ما نمدهمش. مش اني تعني ما نمدهمش اني نبخل ولا لا، نحب نخبيهم لهم كي يكبروا يشوفوا واش كانوا يلبسوا، souvenir تاعهم وهما صغار. هذه حاجة مهمة بالنسبة لي أنا، ما عمباليش انتم كيما أنا ولا لا. خاطر حنايا بكري كي كنا صغار، كي كبرنا لقينا ماما مخبيتنا les robes de soirée تاعنا، كل واحدة فينا مخبيت لها حوايج هكا حاجة زوز، ذكرى تقعد ذكرى. هنايا كيما راكم تشوفوا هنا درك نزيد نعت لكم. هنايا ما قدرتش نصور لكم كلش، ما زلت تعبة من العرس و déjà كنت مريضة. هنايا كل ساعة راح نشارك معاكم حوايج، راح نعت لكم، انا مانيش راح نبخلكم، راح نعت لكم الموديلات اللي عندي. فيهم كيما نقولوا اللي درتو جديد وفيهم القديم، ماهوش كلش جديد. كل ساعة نشارك معاكم حوايج، وباه ما يجيكمش الفيديو بعد طويل وتملوا منه، ما نشتيش نطول عليكم في الفيديوهات، نحب الفيديو يكون خفيف. هنا كما تشوفوا هذه القندوره في ال vert هي اللي رحت فيها. هنا الاضاءة والتصوير مش عاطلها حقها، هي في لبستها باهيه بزاف، simple ماشي chargé، même من لاورا الظهر تاعها مطروز كيما من القدام، بعد كيما من لاورا كيما من القدام كيما الامام. هنايا هذه انايا رحت فيها خفيفة، كيما تعرفوا انسان كي يعود بوليدات وكلش. انا ثقيل تركته حوايج تقال عندي، مش ما عنديش، عندي حوايجي فتله، عندي طرز ثقيل عندي، mais ما عدتش نحب نلبسهم، عدت نحب نلبس غير الخفيف برك. كما تشوفوا هذه قلت لكم في لبستها مليحة بزاف، هذه رحت فيها ومن بعد بدلت وما قدرتش نبدل كلش بحكم كما قلت لكم التعب وضيق الوقت، وهذيك تاع كل نص ساعة كل 20 دقيقة تروحي تبدلي، ما عدتش نقدر لها نغلب. هنايا درك نزيد نعطيلكم موديل اخر في البروكار مليح، حتى هو مليح في لبسته في البروكار مليح بزاف. هنايا المقطريه عادوا يديروا الطرز، يديروه في الساتان ولا يديروه هكا des robes خفاف. هذه تانا في لبستها مليحة. هنايا حبيت نشكر الخياطة تاعي، نقولها بارك الله فيك، راني حصرتها وخيطتها لي في وقت وجيز كيما نقولوا، ما كنتش معوله نخيط. وهي ديما لي كيما نقولوا تسهل لي كي نحب نخيط، تشجعني تقول لي اشري برك وهاتي، même تكون محصورة وعندها la charge الخدمة ما تبخلنيش مسكينه وتخيط لي. هنايا كيما تشوفوا قلت لكم مليحة في اللبسه تاعها، هنايا باهيه. هنا درتها simple robe، وهنايا كيما تعرفوا les galons على كل نوع تحط لها ال galon فريت. هنايا ب la fente، اللي تحب دير la fente في الجنب ولا ديرها في النص. Modèle simple، هي البهوه تاعها هذه la robe في les manches، اللبسه تاعها في les manches، même الظهر aussi مخدوم مليح. هنا الصبابط ما كثرتش الصبابط كيما تشوفوا ال talon يغلب بزاف. هنايا لبست هذايا مع la robe تاع الساتان اللي نعتها لكم، القندوره تاع ال satin، ال talon تاعو مريح ما يغلبش بزاف، mais quand même يغلب شوية. اللي تعود مريضه برجليها ولا عندها مشكل في رجليها راح يغلبها. هنا بعد ما نغلب ال talon هذاك نبدل بهذاك الواطي، ومن بعد نحيت خلالي talon لبست حاجة plat وقعدت فيها. هنايا حبيت في اخر الفيديو نقول لكم مشاهده طيبة للجميع. هنايا حكمت لكم لقطة خفيفة برك وانا في الصاله قاعدة، كما قلت لكم ما كنتش قاعدة للتصوير وما نحبش في العرس الناس ولا نصور، ما انايا هذه تخصني انا عقليتي كيما ما نحبش نصور عند الناس. بربي ان شاء الله نثبت عند الحاجة هذه ونكمل بها ونصور لكم حوايج بزاف ملاح في الايام القادمة. نتمنى يعجبكم الفيديو، مشاهده طيبة للجميع، سلام.